تقول فد يوم من الايام الله عز وجل حل واحد من الانبياء، قال له روح لفلان، قل له هذا هو ومرته يصلون ويدعون ويقرون ذكر وكذا، انا اريد افتحها عليهم سنة رزق، سنة، وورا السنة ابتليهم بفقر، فهم مخيرين، ابتليهم سنة فقر وبعدين سنة رزق، لو ابتليهم سنة غنى وبعدين سنة رزق، كيفهم؟ يقول هذا النبي راح لهذا الرجال، دق الباب عليه، قال له انا نبي فلان، النبي فلان. قال له عرفك. قال له اوحى الله الي انت جايك رزق، رزق سنة وراه فقر، انت تريد الفقر ووراه الرزق لو الرزق وراه الفقر؟ صفن، قال له خل اشوف مرتي، ظاهر خوش مرة عنده هذا. رجع لمرته قال لها ام فلان السالفة هيك، الله يقول نعطيكم سنة وورا سنة نقتر عليكم، نمنع ناخذها منكم، استحقاقكم سنة. اول مرة يفقرنا وبعدين تجي سنة. لو قالت له ابو فلان هسه دخل يغنينا وخلنا نرتاح لنا سنة، والسنة الجاية شنو؟ الله كريم، هسه لاحقين على هذا. طلع للنبي قال له لا خلي يعطينا هسه الغنى. يقول بدت الارزاق تجي عليه، صارت عنده اموال. اول ما صارت عنده اموال فتح الباب مال بيته، شال شنو هاي شو يسموه هنقلاين، شنو الشرشوبه، خلى الباب مفتوح وكتب اي واحد فقير خليه يطب. شوف لغاية اخذ له كم يوم، فتح الباب الثاني اللي وراه، قال هذا هم شيلوا الهنقلاين، تطب منا الناس تحصل وتطب منا تحصل، منين ما ملتي غرفتي. يقول قامت الناس تلزم سرعة علي، الفقير ياكل والمديون يطي والايتام كافلهم، وصارت عنده فد سمعة كلش كبيرة بالغنى وهو يساعد وكذا، واموال طائلة صارت عنده. خلصت السنة اشو ما صار فقير، هم حاسبينها يوم يومين شهر، شو الخير زايد. هذا ما سكت، راح للنبي، لهذا النبي، قال له يا نبي الله اشو الباب ما انسد علينا؟ قال له ما ادري، انا اناجي الله واشوف. إيه راح هذا النبي ناجي الله، قال له ربي هذا عبدك هيك يقول. قال يا نبي فلان ما هذا باكرم مني، مو اكرم مني هذا فتحت له باب، فتح لي بابين، اسد بابه شلون؟ شوف انا فتحت له باب، فتح لي بابين، فما دام فتح لي بابين لا بعد شنو؟ النعم دائمة.